عمك انت عندك حسنات هواي ومسوي ذنوب بحياتك، فمع هذا اني راح اقبلك انك تدخل الجنة. والديك خالي ما قصرت. لسه مشلب بذيلك يا معود. يعني ابني كل زين، انت اسمك جويسيم؟ اسمع ابوي، انت صار يعني هيجي ملعب يعني انت ملعب زاد يعني. لا وروح ابوك استاذ هاي ستونين على ستان والله. يلا شو ادخل الجنة يلا. بت حميد السمين ابن ام جويسم السمينه، يا هلا ومية هلا بيك. يلا هسه انت وين نوديك ما ادري كيفك. هاي شنو هاي؟ هاي عالم الغرائب والعجائب هاي، ولك انت صاير بيك هاي شنو؟ يا الله التالي ابويا وينك؟ التالي يا معود. هاي شنو هاي؟ هاي شنو؟ من ابويا انتم؟ هلا الله يا عمو، شلونك عمو؟ والله احنا فخر عمو. يلا روحوا طبوا هلا هلا، روحوا يلا روحوا، هي خربانة روحوا. هي تصير جويسم حبيبي ارجع لي لورا، ارجع لي يا عمري، خلينا نشوف شغلتك انت شنو هي. حبيبي طبعا انت ماكل لك 50 فاره وكاتل لك 50 كلب وماكل لك 50 بزونه وكل هذين وتي تدخل الجنة. هسه انا من اربطك بالقندار على راسك وراسي جابك، كم واحد يقول لي ليش؟ المهم حبيبي بس احنا راح نشوف شغلتك شنو. طبعا هاي الهدية راجع نفسك بيها يا مطي يا زمان يا ما بيك حظ، انت مطي لو بس. المهم حبيبي انت لا محال يعني ما نقدر ندخلك الهاي الونسه والهاي، راح نراويك مقطع شلون راح تعيش حياتك حبيبي. يلا روح. يبدي بدايته في النار. جيبوه جيبوه، حطوه هنا واكله وشربه والصبي. المهم حبيبي انت شفت اللي شفته وهاي حياتك راح تعيشها. لا روح ابوك والعباس بطل. انا راجع نفسي احسن لي، اراجع نفسي اروحين اطلع البزون اكيل الفارة اكيل، انا احبهم كلهم احبهم على راسي الحمد لله. طبعا رجعت هسه اني الساعة الوقت عطلني بس ربع ساعة، بس ربع ساعة اعيد بها حياتي وادخل ما ادري شو يسموه. يلا المهم ما اريد ادخل النار واروح ذاك يا معود. فاره هاي كيكة هديه فاره اللي كذي رحم الله والديك. ها يا معود تعاي طلعي وقعي هنا، وقعي بس على مود تغفري لي يا معوده. اي بريل الذمة يعني بريل الذمة ترى يا بريلك الذمة ولك انت روح ولك روح ويا معوده. لا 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 راح خلص الوقت، خلص الوقت، بروح ابوكم روح ابوكم روح. انا اوقع انا اوقع انا اوقع، لا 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 انا ما يصير اوقيع، لا انا اوقع انا اوقع والله. شو ايه توقيع حلو ها. سحبان بروح ابوك وقع، بروح امك، بروح ابوك وقع، بروح امك.